تبارك الله. السلام عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته، تحياتي لجميع المتتبعين داخل وخارج ارض الوطن. اليوم الخوت كنتواجدوا في سوق 2 برشيد، تاريخ 27 شهر 11 2023. تبارك الله نشوفوا هاد الخيرات ديال الضروبات. هولشطينيه كالمرض ديالو ياك؟ هذه هولشطينيه موبيليار تبارك الله، وهذه اللي حداها موبيليار. الثمن اخويا شحال عاطينو؟ 570. 500. كاينش درار ولا والو اخويا؟ ما يبيع درار الخوت هذا معليش. ضروبات زينة الخوت وفاش غيكون واقف هاد الضرابه الخوت اللي بغاهم هادو تبارك الله. هادي راه موبيليار الخوت تبارك الله، واسع تبارك الله، وكاين الدرع هذا زوين الله يسخر. سي مصطفى هذاك دير با مصطفى، هادو على حسابك با مصطفى، على حسابك هاد الخير هادو. اييه قالنا 560 اللي ثابتة فيهم شحال؟ 530. 530 اللي ثابتة تبارك الله، 530 اللي ثابتة فيهم. وهذا با مصطفى شحال؟ 500 قل 20. 500 قل 20 جوجات، 500 قل 20 الخوت. هادو واقفة الضربة با مصطفى ياك؟ هو مقادة يضربوا اليوم. ها؟ اييه ضروات ملاحة تبارك الله. قيدني اللي ما قيدني من قال. اييه الله يحفظك، لا دار كبيرة. ديال الفال حتى كيتباع. ياك بعدا. راه سير. ايوا ولا ما تبيعوش خليهم للمشاهدين. ما نخليهم. يعيطوك على المتتبعين ديالنا راه غبرنا عليهم، ولكن راه هاد الشيء راه مليح. صور يتباع. شحال النميرة مصطفى؟ النميرة ديال التليفون؟ 06 11 06 11 05 05 20 20 20 20. الله يسخر لك ابو مصطفى. مليح هذاك. خذ شرب قهوة، شرب. هذه الزينة خوت تبارك الله عليك. ملاحات الزين كاينه خوت تبارك الله. واش شربت حتى هنا ولا والو؟ لا لا لا. ما عندك بواش تا اليوم؟ لا تكون في السؤال مقارك مليح في السؤال. لا لا لا، ما عندنا بجوجات. كاين شوفوا 508. كاين هما مشاو شوف راه عند الرباط خرجوهم تبارك الله. الله يسخر ليهم الخوت، دوزو اتجاه اخر، الله يدير الخير، الله يسر الجميع. دوزو راه بنت البقرة ان شاء الله الخوت. اللهم مليح مليح. اجل طالياني ياك اخويا؟ ليموزين. ليموزين تبارك الله. شحال اخويا حجاج عطيكم هنا؟ عطينا في 480. 480,000. قلنا لهم 540 ما عطاوش الزين. قال لهم 540 الخوت البيع تبارك الله. والثابته شحال قلتي هي؟ ثابتة 480. 480. السن بقى صغيرة. ثنيه. ثنيه. هذه مازال تخدم العيد وتخدم تخدم جوج جوايه. جوج جوايه تبارك الله، زوينة تبارك الله. سيبه عاقلة يا خويا ما تململش. والو الحليب ناضي هذاك الشيء. والله تا حلب هنا. ما عليكش تبارك الله، الله يسخر. مليح المرقد تبارك الله. منين؟ بلاد بوزيري تبارك الله. مرقد مليح الخوت والزين كاين. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب تيسير. خلي تبارك الله خوت. 06 62 65 65 58 58 60 في الاخر ياك. الله يسخر. العجين ما عطاوكش بوحدو؟ ما عطاوناش فيه. وما تفرديش على مو. الله يسخر تبارك الله. دوزو اتجاه اخر الحباب، الله يدير الخير، الله يسر الجميع. الله يسهل لك اخويا، الله يسخر تبارك الله عليك. مع السلامة. تبارك الله ضربه بلجيكيه من هنا. شحال كيقول فيها اخويا؟ 176. والمعطى شحال عاطين؟ 72. وهذه؟ مليون و30 تبارك الله. كيقول فيها مليون و30 الخوت بلجيكيه. دخلنا النمرة ديال التليفون الصديقة في هادشي ولا؟ قيد. اييه 06 72 72 73 73 42 42 92 92 تبارك الله. اللي بغى الخوت راه يتصل به، ضروبات زينات مليح الخوت تبارك الله بلجيكيه. هذه شوية ديالها. ها؟ جينا مترك. زيد حتى داك ما عرفت ديما يجي قدام التصاور ويقول تبارك الله الخوت ضروبات بلجيكيات زوينة الخوت. هذا اللي بغى يعلف خلى النمرة ديال التليفون اللي بغى يتواصل بها. الله يسخر الجميع. تبارك الله الخوت كاين جوج حواله ملاح اليوم في السوق ديال الاثنين برشيد، وكاين الخير تبارك الله موجود. شحال السيد ريساك الخير تبارك الله؟ ها؟ حيد حيد سير سير. هذا فريد حواله تبارك الله الخوت. هذا الثمن ديالهم 116 الخوت تبارك الله اللي عطاونا فيهم دابا 58 اللي عطاونا فيهم الواحد الخوت. بحال الغزال تبارك الله الخوت تبارك الله الخوت. الله يصلح. اللي بغاهم الخوت جوج راه مرحبا الف مرحبا. اللي بغاهم خليكم النمرة ديال التليفون. كاين هادو وكاين شي حاجة اخرى كسابيه. لا كاين شي حاجة كسابيه خوت بحال هاد الشكل راه عطاونا فيها دابا 54 الخوت عاطين جملة. ومرحبا بالمتتبعين ديالنا داخل وخارج ارض الوطن. الله يسهل على الجميع. مغلم مليحة تبارك الله الخوت. مليح كاين. وغبرنا عليكم السوق الخوت ديال برشيد على حساب التصوير، على حساب السوق الخوت راه كيكون بعض المرات السوق عيان الخوت، كاين داخل السلعات. اليوم راه داخل السلعات تبارك الله. مليح كاين الخوت، والثمن راه كاين في السوق كامل الخوت. الله يدير الخير الله يبارك. تبارك الله الخوت كاين ثاني هادو الخوت المعطى اللي عطاهم دابا، عطاو 65000 اللي عطاونا فيهم الجملة. ثلاثة كاين الخوت 65 طعناهم 72. هادشي مليح الخوت تبارك الله. مليح تبارك الله، الله يبارك الخوت. السلعة d'origine الخوت تبارك الله، لا حبوب لا والو. واللي بغى الذبيحة الخوت راه كاين فيهم تقريبا الذبيحة ديال السمونيه تبارك الله. سير سير تبارك الله. وتحياتي لجميع المتابعين داخل وخارج ارض الوطن. غنتعرفوا على الاثمنه ديال هذا الغنم تبارك الله اللي قدامنا. الله يسخر الجميع تبارك الله. مليح الخوت. شحال اخويا الثمن؟ 58. هذه هي الغنم ديال كازا اللي حيدوا ياك اخويا، هي هذه. وراه كاسب انت هما المليح. ها؟ شاري المليح. جوج لينا داك الله يحفظك. هانتوما الخوت تبارك الله، راه هاد الغنم راه كابره في المدينة الخوت، راه ماشي زيادة اخرى في المدينة ياك اخويا، زايدة في المدينة الخوت، زايدة في كازا تبارك الله. الزين كي داير تبارك الله المليح. جرجر لنا داك الخير تبارك الله اللي حداه اللي حداه. والله الخوت لا شي حاجة مليحة تبارك الله، راه الله يصوب وصاغ، الله يصوب الناس اجمعين الخوت، راه شي حاجة مليحة تبارك الله. شوف الخروف الصغير كي داير الخوت تبارك الله. الثمن اخويا شحال؟ 58. محمد خويا 58. فريد راه غلم دارو اذا كاملة حولتها فريد، غلم كازا كاملة حولها اخوتنا، راه شي حاجة مليحة عندهم والمليح. نعم اخو فريد. على الاخ محمد خويا كيبيع المليح، الاخ محمد كيبيع المليح. وانت تسرع ديال المليح. ديما لي الخوت على الخروف راه زين تبارك الله، جاو ليه في الدار 8000 درهم الخوت هذا فريد. ولكن راه شي حاجة مليحة، راه ما خلاناش مولانا نصوروا الخوت، الله الا بغيتو لي جايب بلا ما تصوري بلا والو. الله يسخر عليك والله يجيبك تيسير فريد خويا، الله يسهل تبارك الله. تبارك الله الحولي مليح. شحال اخويا فريد الخير تبارك الله؟ انا في 84. واش خازني الحولي كيفاش زعما؟ غادي نبيع الحبيب بحال هكا تبارك الله مليح الخوت. المشرى شحال فريد؟ 72 بغينا في 84. 72 وغادي في 84. هذا كاع الرباح. هو جا خوت. دير يدك بحال كيدير. خروف زين ولكن عوج شوية من اللور الخوت. الله يسخر مولا باش يجيب التيسير.